الصالحين. اش واقع اخويا؟ هنا الاخوة كما تتشوفوا السوق القديم ديال سوق الصالحين، داك السوق اللي حولوا من دوار جديد كما كانوا مسمينو. واش هو هذا؟ هو سوق الصالحين. هذا الموقع الاخوان هذا تيتواجد بحي كريمة امام اعدادية السماره. كما تتشوفوا معنا يا ربي السلامة، الحريق كيشد في هذا المكان ديال السوق. رسالة، نتمنى السلامة للجميع. طلقنا هذا ال live هذا باش الناس اللي عندهم ساكن المحلات ديالهم هنايا وبغيناهم باش يسيقوا الخبار باش يجيو ينقذوا، الا ما كانش ما ينقذ شي من المحلات ديالهم ينقذوا شي ما اللي يمكن يتنقذ. لا هذا الاخوان ماشي سوق الصالحين الجديد، لا ماشي الجديد، انا تنأكد لكم ماشي السوق الصالحين الجديد. هاد الناس اللي كانوا في السوق الصالحين هما اللي حولوا لهذا المكان امام اعدادية السماره بحي كريمة. هاد الناس هما اللي تينتظروا باش يمشيو لسوق الصالحين بعد ما تم البناء ديالو. كيف ما تتشوفوا معنا الناس كتجري كتحاول تنقذ شي اللي يمكن ما يتنقذ من المستلزمات ديال المحلات التجارية ديالهم. هاد السوق الاخوان كما تتعرفوا معروف بالخشب ديال السدادر واي حاجة عندها علاقة بالعود. وكيف ما تتشوفوا الله يستر شعلات فيه الحريق، ما عرفناش الاسباب ديال الحريق. تنتمناو السلامة. الشرطة كما تتشوفوا راه مأمنه المكان ومحافظة على الهدوء ومأمنه الشوارع باش الوقاية المدنية دير خدمتها وتطفي الحريق. تيبان ليا الاخوان الحريق راه بدا تيطفى، ما بقاش كيف ما كان شاعل من الاول. تنتمنوا السلامة. كما تتشوفوا معنا الاخوان هاد الناس اللي تتحرق لهم دابا المحلات التجارية ديالهم، هاد الناس هما اللي تينتظروا باش يتحولوا للصالحين الجديد بعد ما تم الانتهاء من الاشغال ديالهم. لا تنعاود ناكد لكم الاخوان بان هذا راه ماشي السوق الجديد اللي تم تبنى ديال سوق الصالحين، هذا ماشي السوق الجديد، هذا ماشي السوق الجديد. تنعاود ناكد الاخوان هذوك الناس اللي كانوا في سوق الصالحين اللي تبنى دابا هما اللي حولوا لهذا المكان اللي تيشهد دابا الحريق. حيدا الشريف خلي الناس تدوز. نواصل نحن واياكم في هذه الفاجعة. الهدف ديال هاد الاخوان كما تشوفوا هذا ال live هذا وهو نشر الخبر باش الناس اللي مساكن كيتحرقوا لهم المحلات ديالهم يلتحقوا. كما تشوفوا الهدف ديال هذا ال live قلنا بانه هو باش الناس اللي عندها المحلات مسكينه هنا تلتحق، تعتق شي ما كاين ما تعتق المحلات ديالها. نعم الاخوان هذا هو السوق اللي حدا اعدادية السماره، السوق اللي حدا اعدادية السماره هو اللي كيشهد الحريق دابا. وهو اللي كنتابعو نحن واياكم. نحن نتابع وإياكم هذا السوق أمام إعدادية السمارة المتواجد بمدينة سلا. هذا السوق الإخوان نحن نتابع وإياكم كما تشوفوا كيحترق. كما تنشوفوا نحن وإياكم تصاعد الدخان والحريق في نفس الوقت. الناس دابا الاخوان تيدخلوا، الناس اللي عندهم محلات تيحاولوا يدخلوا المكان ديال المحلات ديالهم باش ينقذوا الا كاين شي ما يتنقذ، واخراج السلعة ديالهم من المحلات التجارية. نتمنى يكون الصوت واضح الاخوان حيت لابس الكمامة، وكما تعرفوا بان الكمامة ضرورية في الشارع العام، لذلك انا لابس الكمامة. تنتمنى الصوت يكون واضح، واللي عنده شي سؤال يخليه في commentaire. واش قلتي لي انا؟ نتابع نحن واياكم حريق مهول بمدينة سلا بسوق ما يطلق عليه بسوق الصالحين، يعني المكان، هذا المكان اللي حولوا فيه هذا السوق هذا امام اعدادية السماره. كما تشوفوا مع الاخوان كنحاول نقل لكم بث مباشر، والهدف منه هو ايصال الخبر الى بعض المحلات اللي باقي ما وصلتهمش الحريق، باش يوصلهم الخبر باش يجيو يعتقوا الا ما كانش ما يتعتق في المحلات ديالهم. وبالتالي كما تشوفوا معنا الناس الاخوان تتحول السلعة ديالها من المحلات التجارية ديالها. ننقل لكم هذا البث المباشر. كما تتشوفوا معنا الاخوان الناس دابا كترحل ال matériel ديالها. تنتمناو السلامة لهذا السوق هذا. شنو غدير؟ يلا قولي لي شنو غدير؟ يلا كما تتشوفوا معنا تابعونا نحن واياكم. الله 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 الله، الماريو طاح ليه مسكين، تيحول الماريو طاح ليه. هذا اللي تندوي عليه قدام السيارة ديال القوات المساعدة. كما تشوفوا معنا الماريو طاح ليه كامل مسكين بسبب الزربه وبسبب خايفة الناس توصل لها العافية المحلات ديالها التجارية. كما تتشوفوا معنا الان الشرطة متواجدة بعين المكان لتأمين المكان، الشرطة والقوات المساعدة كتأمن المكان تفاديا لوقوع السرقة أو شيء من هذا القبيل. الحريق يغطي المكان كما تشوفوا معنا الإخوان. الغريب في الأمر كاين هنا واحد شوية ديال الظلمة، بعض البغلات المكان ربما تأثروا مع الضوء، داكشي علاش ما طفاو كما تشوفوا معنا الآن. تم افراغ عده محلات تجارية على الشارع كما تشوفوا معنا. هنا كامل كان عامر الاخوان محلات تجارية كاع. وفيكم سيما وبهذا نكون قد أنهينا هذا الفيديو الإخوان، مع السلامة. تنتمنوا السلامة لهذا المكان اللي كيشهد حريق. الناس دابا كتحول ال matériel ديالها من المحلات التجارية. وبهذا نكون قد أنهينا هذا الفيديو، في فيديو آخر إن شاء الله، مع السلامة.